السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 19 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتحدث عن أنواع الأخطاء التي نواجهها عند كتابة الكود وعند تنفيذ الكود أو عند تنفيذ البرنامج، وكيف سنتعامل معها. فهيا بنا. يوجد 3 أنواع من الأخطاء التي تحدث عند التعامل مع الفيجوال بيزك أبليكيشن. أول نوع من هذه الأخطاء هو الساينتكس ايرور، وهذا الخطأ يكون ناتج من كتابة الكود بطريقة مخالفة للأصل أو التأصيل لكتابة الأمر. فمثلا أمر معين يكتب بصيغة معينة بوضع أقواس بشكل معين، وأخطأنا في كتابته، سيحدث هذا الخطأ وسريعا سيظهر باللون الأحمر ليبين لك أنك قد كتبت الأمر بشكل مخالف للضوابط أو القواعد التي يكتب بها هذا الأمر. النوع الثاني من الأخطاء هو الكومبايلر ايرور، عندما يقوم المعالج بتحويل الكود أو الأمر الذي كتبته إلى لغة الآلة ويجد شيء غير مفهوم بالنسبة إليه أو غير معرف بالنسبة إليه، فسيقوم بإظهار هذا الخطأ. معرفتها بشكل سريع يمكننا عن طريق استعمال أمر debug ثم اختيار compiler error أن يشير إلى الأخطاء الموجودة في الكود الذي أتعامل معه. وممكن أن أجعل الجهاز حساسا لأي شيء أكتبه، بحيث إذا وجد أي شيء ليس له قاعدة أو ليس له أصل أو غير معرف بالنسبة إليه، سيعطيني مباشرة رسالة خطأ ليبين لي أن هناك أمر مكتوب أو كلمة مكتوبة غير مفهومة بالنسبة إليه، وذلك عن طريق استخدام أمر Option Explicit. يمكن أن أكتب هذا الأمر في أول الموديول قبل بداية الأكواد، ويمكن أن أجعل الجهاز تلقائيا يصدر هذا الأمر بشكل تلقائي عن طريق الذهاب إلى Tools ثم اختيار Options ثم التعليم بعلامة صح أمام Require Variable Declaration. هذا سيجعل البرنامج تلقائيا في أي موديول تنشئه جديد أن يبدأ الموديول بجملة Option Explicit، وبالتالي لن تستطيع التعامل مع أي متغير داخل الكود بدون أن تقوم بتعريفه وتوضيحه للجهاز. النوع الثالث وهو النوع الذي يحدث بعد كتابة البرنامج والتشغيل Runtime Error، وهذا النوع يحدث عند تشغيل البرنامج، لا يظهر إلا عند تشغيل البرنامج، وفي هذه الحالة سيظهر رسالة خطأ وبها زر من الأزرار هو زر debug. هذا الزر مهم أن نضغط عليه، بعد الضغط عليه أو النقر عليه سيذهب إلى الجملة التي حدث فيها الخطأ أثناء التشغيل ويعطيها اللون الأصفر، الأرضية الصفراء، ليشير إليك بأن هنا يوجد خطأ، قم بمعالجته. وهذا النوع من الأخطاء يحدث عندما تكون قد كتبت أمر للبرنامج ليقوم بتنفيذه، وعندما ذهب لتنفيذه كان من المستحيل تنفيذه لوجود حدث ما. سنرى ذلك في التطبيق. الساينتكس والكومبايلر نحن تعاملنا قبل ذلك بطريقتين تسهل علينا اكتشاف هذه الأخطاء. F8 وهو ستيب باي ستيب، خطوة بخطوة، أن نقوم بتنفيذ البرنامج خطوة بخطوة، وفي هذه الحالة عند حدوث خطأ معين نعرف أو أنه في هذه الخطوة. فهذا أحد الأساليب التي تسهل لنا معرفة إذا وجد أخطاء ساينتكس أو أخطاء للكومبايلر. يوجد نوع آخر من التعامل أو كيفية أخرى من التعامل تستخدم بالF9 اللي هي التوجل بريك بوينت. هي نفس طريقة الF8 خطوة بخطوة، ولكن عندما يكون الكود عندي طويلا وأنا أريد أن أقوم بعمل اختبار أو تشييك على جزء معين عبارة عن 4 أو 5 أسطر، أستطيع أن أستخدم التوجل بريك بوينت أو الF9 في التحديد على هذه 4 أو 5 أسطر فقط، وأقوم بتشغيل البرنامج فسيذهب إلى هذه 4 أسطر فقط ويقوم بتنفيذها لي لأكتشف إذا كان هناك خطأ أم لا. الران تايم ايرور وهي الأخطاء التي تحدث بعد الانتهاء من البرنامج وتشغيل البرنامج، أقوم بمعالجتها عن طريق أمر on error. أي إذا حدث خطأ ماذا يفعل؟
سوف نتعامل مع هذا إن شاء الله في التمرين العملي ونوضحه بشكل من التفصيل. في الملف الذي معنا الآن عندنا مجموعة من الأكواد. سوف ألغي الأوبشن explicit. في أول كود range وفتحت قوسين وكتبت هذا الأمر. هذا الأمر سليم ليس فيه أي شيء. تنفيذ، نجد بالفعل أنه قام بوضع هابي داي في الخلايا من أول A2 وحتى B3. بفرض أنني أكتب هذا الكود، وأنا أكتب هذا الكود نسيت علامات التنصيص وأكملت الكود حتى نهايته، مباشرة أظهر رسالة خطأ وجعل السطر باللون الأحمر، وهذا يعني أن هناك خطأ في كتابة الأمر، شيء منسي، شيء غير مناسب، غير متوافق مع القاعدة لكتابة الرينج. بالفعل قاعدة رينج تقول أنني لابد أن أضع النطاق داخل علامتي التنصيص، وأنا نسيت علامات التنصيص. وبالتالي إذا ضغطت انتر وانتهيت من كتابة الأمر وضغطت انتر ولم يظهر باللون الأحمر، معناها أنه لا يوجد خطأ في كتابة النص. في هذا الأمر سوف ألغي الإي رينج، وفي هذا الأمر في هذا الكود سوف أضع ال إضافية هنا في اليلو. الكومبايلر لا يفهم كلمة رينج بدون الإي، وبالتالي أتوقع عند التنفيذ سيصدر رسالة خطأ بالفعل، ووقف على نفس الكلمة. ماذا تعني RANG؟ ليس لها مدلول عندي. إما أن تكون متغير فتقوم بتعريفه بالدم، أو أن تكون شيء آخر أو فانكشن أو دالة، ما هي؟ أنا لا أفهم، وبالتالي أصدر رسالة خطأ، وبالتالي يجب أن تقف عليها وتصححها. إذا جئنا لهذا الكود لننفذ هذا الكود، لم يعطي رسالة خطأ ولكنه نفذ خطأ. لماذا؟ الأمر سليم، range interior color يساوي، ساويت الأمر بشيء يلو، المفروض أن تكون حرفين LL وليس 3. إذا هذه الكلمة مدلولها غريب، وبالتالي أخذ لون آخر، أعطى اللون الأسود مباشرة. إذا في هذه الحالة الRGB يلو ب3 L ليس لها مدلول عنده، إنما هي متغير غريب فأعطى له قيمة 0 وهو اللون الأسود، وبالتالي لم يصدر أي رسالة تحذير ولم يبين لك إذا كان هناك أي خطأ. لكن التنفيذ ليس كما أريد. لاكتشاف هذا الخطأ بشكل مباشر سأفعل الأوبشن explicit. سوف أكتب جملة option explicit في الأعلى، أو عن طريق التولز options، وأقوم بتعليم علامة صح على require variable declaration. في هذه الحالة أي موديول جديد سوف تقوم بإنشاؤه تلقائيا سيضع البرنامج هذا الأمر في بداية الموديول، وبالتالي لن تستطيع أن تتعامل مع أي متغير داخل الكود بدون أن تقوم بتعريفه. سنرى ماذا سيحدث عند التعامل مع هذا الكود. ننتهي الأول من هنا. الآن أنا أريد أن أنفذ، أجده لم ينفذ ويضع اللون الأسود، لكنه توقف على الكلمة وقال لي أن هذا الفاريبل غير مفهوم بالنسبة إليه، وبالتالي نبهك إلى حدوث الخطأ. فأقوم بتصحيحه، أنفذ مرة أخرى، بالفعل وضع اللون الأصفر. نأتي لهذا الكود. سابقا عندما كنا نكتب A يساوي 5 B تساوي 7 C7 value قيمة الخلية C7 تساوي A زائد B، سابقا كان لا يحدث أي خطأ في هذه الحالة. ننفذ. هنا حدث خطأ. لماذا حدث خطأ؟ لأنني وضعت option explicit. option explicit. عندما وضعت جملة option explicit أنا طلبت من البرنامج أن أي متغير لابد أن يكون معرف، ولذلك لا يمكن تنفيذ هذا الكود إلا عن طريق إلغاء الأوبشن explicit، لأن ممكن أن أجعلها كومنت في هذه الحالة، بالفعل وضع 12 هنا، أو أن أعرف المتغيرات. فأقف هنا وأكتب dim a as integer dim b as integer. وبالتالي إذا استخدمت الأوبشن explicit في شغلك أو في عملك
لابد أن تكون جميع المتغيرات المستخدمة معرفة. لنأتي للنوع الثالث من الأخطاء اللي هو الران تايم ايرور. في هذا الكود نضيف ورقة عمل جديدة ونقف أو نختار ورقة العمل المسماة بهال. الآن أنا يوجد عندي غير ورقة عمل واحدة نيو. ننفذ هذا الأمر، تنفيذ، نجده أعطاني عند التنفيذ خطأ، وأعطى كما قلنا سابقا زر الديبج. بالضغط على زر الديبج سوف يقف على السطر أو الأمر الذي فيه خطأ. ماذا حدث؟ أنا أخبرته بأن يضيف ورقة عمل جديدة. بالفعل أضاف ورقة عمل جديدة شيت 1. ثم جاء هنا قلت له قف أو اختر ورقة العمل هال. ذهب ليقف أو يختار ورقة العمل المسماة بهال، لم يجد أساسا ورقة عمل تسمى هال، وبالتالي عندما جاء ينفذ أمر سليم وصحيح لكنه مستحيل تنفيذه لعدم الوجود، فأعطى خطأ. هذا خطأ أثناء التشغيل. كيف أعالج مثل هذا الخطأ؟ سأعالجه بأون ايرور. هنا أنا أفترض أن المستخدم أنني كنت قد أنشأت في البرنامج ورقة عمل تسمى هال. ممكن أن يقوم المستخدم بمسح هذه الورقة. مثلا ممكن أن يقوم المستخدم بتغيير كلمة هال إلى كلمة أخرى فتصبح المسمى غير موجود، فبالتالي عندما يقوم بتنفيذ البرنامج فإن البرنامج سيذهب ليختار هذه الورقة فلن يجدها، فسيعطيه رسالة خطأ. هذا متوقع. لهذا سوف أقوم بعمل حل لهذه المشكلة. سوف أقوم بجعل البرنامج يضيف ورقة عمل جديدة، ثم أكتب قبل اختيار ورقة العمل هال on error. سوف أتغاضى عن هذا الخطأ في حالة عدم وجود ورقة العمل هال. on error resume next معناها تجاهل الخطأ وانتقل إلى الخطوة التالية. resume next يعني تجاهل الخطأ وانتقل للخطوة التالية. on error go to zero هو إعادة نظام التشغيل للon error إلى البداية، لأن في هذه الحالة هو تجاهل أي خطأ. أي أمر سيأتي بعد resume next ويحدث فيه خطأ سوف يقوم بتجاهله. أنا أريد أن يتجاهل فقط هذا الخطأ ثم يعود مرة أخرى للتشغيل. أي أمر بعد ذلك يحدث فيه أخطاء سوف أتعامل معها بكيفية مختلفة. إذن لنرى ماذا سيحدث عند تنفيذ هذا الكود. بالفعل أضاف ورقة عمل جديدة ولم يعطني أي مشكلة ولم يعطني أي رسالة للخطأ لأنه تجاهل هذا. بالإف 8 أضاف ورقة العمل جديدة on error resume next. ذهب إلى هذا الأمر ينفذه، وجد هناك خطأ، خرج، لم يقم بعمل أي شيء. سوف أقوم بإزالة هذه الأوراق ونكمل. الآن سوف أعالج هذا الأمر بشكل أكثر احترافية. worksheet add سوف يضيف ورقة عمل جديدة. on error go to handle 1. handle 1 هو عنوان سيكتب في النهاية وأمامه نقطتين، معناها إذا حدث أي خطأ فيما سيأتي مباشرة اذهب إلى الموقع هال 1 أو اذهب إلى المكان أو العنوان هال 1، ثم آتي في آخر الكود وأكتب هال 1 نقطتين، ثم أكتب له ماذا أريد منه أن يقوم بفعله. ماذا أريد هنا؟ أن يختار ورقة العمل هال ويضع في رينج دي 3 قيمة 356900. ماذا لو ورقة العمل هال لم تكن موجودة؟ سوف أجعله يذهب هنا يضيف ورقة عمل جديدة ويسميها بمسمى هال، ثم يعطيني رسالة بأن الخطأ، أن هناك خطأ، أن هذه الورقة لم تكن موجودة وأنني قمت بإنشائها لك. وربطت هذا بأمر error ERR .number هو رقم الخطأ الناتج عندما يقوم المعالج بالتعامل مع البرنامج وحدوث خطأ معين، يعطي لهذا الخطأ رقم معين.
كيف عرفت أن الرقم 9 هو الرقم المعبر عن عدم وجود ورقة العمل؟ هناك قائمة في الهيلب بجميع أنواع الأخطاء بأرقامها، وسأترك PDF فايل مع الملحقات إن شاء الله في رقم الخطأ ومدلول الخطأ. فقلت له اذهب إلى هنا، انشئ ورقة عمل جديدة وسميها بهال، وإذا كان الخطأ 9 فعليا إذا أعطيه رسالة there is no sheet with this name، لا يوجد ورقة عمل بهذا المسمى ولكني أنشأتها إلي. ثم resume next، قم بالذهاب وتجاهل إلى ما بعد ذلك. لننفذ ذلك بالF8 ونرى ماذا سيحدث. worksheets add، أنشأ ورقة عمل جديدة. أخذ الأمر، جاء هنا وجد فعلا في خطأ أنه لا يوجد هال، فذهب إلى الهاندل. worksheets add name هال، أنشأ ورقة عمل جديدة وسماها بهال. أعطى رسالة الخطأ أنها المشكلة كانت موجودة في أن هال غير موجودة وأنا أنشأتها إليك. resume next، عاد مرة أخرى وأكمل بعد ذلك next الخطوات التالية. وضع في الرينج الرقم المطلوب ثم أوقف عمل الإيرور. ثم exit sub مهمة جدا. بعد كتابة الكود كله لابد أن تضع exit sub قبل العنوان الذي أشرت إليه لعمل الإيرور. لماذا؟ لأنك لو لم تضع exit sub سيكمل وسيعيد مرة أخرى إنشاء هال مرة أخرى، وبالتالي سيحدث مشكلة أخرى هنا. exit sub مهمة جدا لأنه سيخرج قبل أن يذهب إلى هذه الأسطر ويكررها مرة أخرى، ونحن لا نريد أن تتكرر مرة أخرى. الF9، إذا فرضنا أنني أريد أن أرى ماذا يفعل هذا الكود، أنا قمت الآن بالضغط هنا، تم تعليمه باللون الأحمر، أو debug toggle break point F9. أي سطر تقف عليه تضغط هنا أو تقف على الأسطر، ومن debug F9 سيقوم بتعليم السطر بهذه العلامة. هذا معناه أنني عندما أنفذ لن يقوم بالذهاب لتنفيذ الأمر من الأول، سيقف هنا مباشرة وينفذ الأمر، أرى تنفيذ الأمر. إذن أنا أقوم بالتعليم على الأسطر التي أريد أن يقوم بتنفيذها لي ورؤية ما هي النتيجة عن طريق الF9 بدلا من أن أقوم بF8 وأبدأ من أول الكود. سوف نتعامل معها إن شاء الله في أكواد تالية لجعلها أكثر إيضاحا، ولكنها تقريبا نفس طريقة الF8 لكن لا تبدأ من الأول. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله في الحلقة القادمة سوف نتعامل مع الورك بوكس، ملفات الإكسل وأوراق العمل وكيفية التعامل بينها، وسنأخذ أيضا أمر for each. نراكم بإذن الله على بركة الله.